الا بغينا ندير واحد القراءة في المباراة ديال المغرب والموزمبيق، خليني نقول بانه عندنا لاعبين من الطراز العالي كيلعبوا في اندية عالمية، واللعب اللي كيلعبوه هاد اللاعبين في الاندية ديالهم العالمية عكس اللي كنشوفوه في اللعب ديالهم في المنتخب الوطني المغربي، داخل المنتخب الوطني المغربي. فاللي استنتجت هو هاد اللاعب اللي كيجي من برا كيجي شوية منفوخ من شوية ديال الاعلام، شوية ديال التطبيل، شوية ديال التصفاق، شوية ديال راه كنلعب مع ماركينيوس وكنلعب مع مبابي وكنلعب مع فينيسيوس جونيور. فكيجي كيبقى منفوخ في هذاك العالم، كيجي منفوخ، كيدخل لاعب منفوخ. حنا ما بقيناش باغيين هذا اللعب، نساو ملي تجيو للمغرب نسى بانك كتلعب في اندية كبيرة، خاصك تجي تشد كره، حك ليا كره مع ال gazon، حك ليا اللعب، لعب بغينا ديك الجرينتا. عرفتي شنو هي الجرينتا ديال الطاليان؟ عرفتي الطاليان ملي كيدخلوا الطاليان في Coupe du Monde 2000، الناس اللي تفرجوا في Coupe du Monde في 2000 وسميتو عليه، المهم ما عقلتش بالضبط 2005 ولا ما عرفتش فهمت، داو Coupe du Monde، كتحس ب la grinta، بالروح القتالية، كتحس بنادم نيفو كيحكم على الارض. هذيك هي اللي ناقصانا، الجرينتا والروح والقتاليه. اشي دخل ليا تتبوبا زعما انا راني جاي من باريس سان جيرمان وجاي من ريال مدريد الميرينغي وجاي من وتا داكشي خلي ليه. جيتي للمغرب اضرب الزيت واتاي ودخل حك ليا نيفك مع ال gazon.